あなたの子供を見てください。あなたの子供たちはセックスをします。 انت طالق. Hell no، انا اللي راح اغسل المواعين. What؟ هاي باب الحارة صدق هيك؟ طلقني يا ابوي. السلام عليكم، سام وياكم بمقطع ال memes الثاني او الثالث، لانه الثاني تكنسل، فهل هذا حيعتبر الثاني لو حيعتبر الثالث؟ بس اللي فانا نزلت منتدى قبل فترة انه نشروا ال memes مالتكم ب room ال memes، واحنا قاعدين نسوي لها review، وهم كالعادة جتنا ميمزات هوايه، بس اخير مقطع memes تكنسل لانه ما كان بالمستوى المطلوب، ما ضحكت عليه. بس اليوم خلاص يا ولد، memes بيض جيده، ما راح اسلك، خلاص تشوفون الفيديو كله يجي واقف لكم، ما راح اضحك. وهم راح يكون عندنا رتبة ال ultimate gentleman، حنطيها بنص الفيديو، ما لو صارت لان محتار المن انطيها، ما دا القى فد معلش. ف anyway بدون ما نطول زيادة، قبل ما نتصل على محمد عليه الصلاة والسلام، هاي جتي غلط منه. فالمفروض انه من هاي الرسالة وجو ال memes تكون memes جيدة رمضانية. طبعا لا تنسوا انه ما راح اسلك هالمرة، ال memes اذا طلعت ان شاء الله انه عاد نطلع بيض، مع انه هالمرة عندي ثقة بالمستوى مال ال memes، لانه انطيتكم tutorial ات هواي على شنو ال memes اللي تضحك. ف okay، اول واحدة هاي مال دانجنوبا، يقول لك كلها شغلات عن كوكي جخش كذا، كيه كوكي خرب يومه. The Irish Times man shouted if you can't beat him eat them after bite. The fuck؟ Okay، ما شاء الله الاناقة تدرس، حايرن بالاناقة، تفتح صوند على الخط شنو؟ Ya tenemos. De hecho, es el cereal más vendido de la tienda. هسه طق ابوي. Oh my God، what، هاي جابت 6 upvote. Okay، مشعل دائما ال memes مالته تكون الضحك. نقول كيف بالانجليزي؟ How fuck you. Wow، هاي من تطلع لك هاي العلامة معناها انه بعد ال memes ما يضحك، الميم ما يضحك. يقول لك why are you so happy today؟ me I've made peace. oh hell no، هاي ناقته يا ولد، هاي بالمحكمة الأولى اتذكر. كايدي ايش تسوين ويا هال shot put ball؟ Oh my God، هاي حيق للمحكمة الأولى يا ولد. يا اخي ليش احس روحي قاعد اضحك بس بنفس الوقت؟ Okay، انا دائما اضحك هيك بهالطريقة، ما اعرف، فهل هي تضحك ام لا؟ انا بكل الاحوال اضحك دائما. Buff characters when chapter. اي والله صحيح يا اخوان، الحرق شوي ما كذا يبالك على ال memes، لا حد يحرق. خمس اشياء بتعملها يا اخي هالفيديوهات، oh my God، هالفيديوهات اللي مهدي دز لي اياها ايش قد تلعب نفسي منها. اشياء بتعملها باول يوم رمضان بشكل غلط، دير بالك تعمل. واول غلط لما تكون عم تتمشى بالصالون بالعصر وتشوف اخوك قاعد عم يفطر قبل ما يأذن المغرب، فانت تتصل على الشرطة وتبلغهم على الوضع اللي صاير، فهن ينقذوا الوضع ويحبسوك انت. هذا السلوك يدل انك بتحب السمبوسك اكثر من السمبوسه، للاسف هاي الطريقة غلط. انك لما تشوف اخوك الصغير قاعد عم ياكل قبل اذان المغرب لازم ليش بده ياكل؟ تنصحه بطريقة حلوة انه هو ما بصير ياكل قبل اذان المغرب. تاني غلط لما Okay، هاي عجبتني. مايك has been practicing knock knock. Yep. Hey. Hello. Did you see Hello. TikTok? Yep, man. Listen, now that you're يا أخي famous, لو سجنت. I'm gonna be your biggest fan. Fan. What the fuck? Why no man? We spoke about it. I'm I'm woman. man. You know man. I'm man. ايش ده؟ هاي الانجليزي مال مهدي. What? Knock knock. Who's there? Man. Who's man? Me man. He's been practicing Shiva. هلا هذا الميم جايب 5 down vote، قول شو مسوي لك؟ والله yo دم يا الحياة الواقعية، بس الدجاجة ما شنو؟ شنو؟ الناس اول ما تصحى اخوك الصغير عن صوت المكيف، اخوي ده يحكي لغة المكيف. هذا الفيديو، ايه هذا الفيديو انت ايش قد تدز جماعتي خير وين؟ وين؟ اليد تهتز. يا اخي العب يا اخي. يا عمر ايش قاعد تسوي انت؟ والله في تاثير الزناد، دقيقة. يا أخي العب يا أخي. ازعاج. يا اخي العب يا اخي. دقيقة، اليد تهتز. نلعب ويا ذول مال قريش. شيك عزل من سمع التهديد. هلو هاي شنو؟ وعليكم وأن كارت تشبس كوكو لا ربعونا لا شنو بقوا التلفون، أما لا ما يعطونا للجمعة ثاني يوم، لا ما يعطونا نروح نسد الشركة. هلو. اقطع أبو حسن. واقطع ابو الله. السلام عليكم. تريد لك هذا حتى انت. ما قدرت امتحن دكتور، باقين المحاولة مالتنا مال المنطقة. تعرفون فد شغلة انه من صدق يحصل يا ولد، احنا بالانتخابات مال العراق دائما تصير انه كل مرشح يقعد ينطي للمنطقة مالته الشغلات وهيك، يعني حتى يخليهم ينتخبوه، يعني يبني لهم فد شيء بالمنطقة يفيدهم، ويقول يفتري عليهم انه تعالوا انتخبوني. فاكو مرشح مسوي بلاط، يعني مبلط القاع، ما ادري ايش قلتها بلاط، مرشح مبلط القاع مو خسر بالانتخابات، راح شال البلاط بعد وين. يحمل المشاكل، عوفوا والديكم، ماكو خون كلنا فرق. The fuck؟ Yo والله اكثر شيء hurt شفته بحياتي. راح ارسم لكم ابو جنة على البرتقاله. هذا ابو جنة لو رامز؟ والله عبالي رامز. ابو جنة على البرتقاله. Okay، هذا عصير زبيب يا ولد، مو بيبسي، لا حد يشرب بيبسي بسكر، انا هالشي اكل بسكر. ما بين ما يكمل سالفته، هذا سالفته تطول كلش، هسه حيطلع مو هو. يلا بالعافية. هي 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 هي، متت من الضحك. من هذا هسه بنده؟ منو؟ ودعت تتبند وينك؟ عبالك admin يعني لك واسطة وما ادري شنو؟ شلون ابند؟ بس لعبة بتاع خراب. وداعتي سالفتي كانت احلى من كيف كانوا يلعبون بليات في جزيرة. The fuck you. والله صراحة ماله مخزون لا ينتهي، وحتى اكل كان okay لا fuck هاي شيء. معلش على الذبة ال dark كلش. انت طالع. Hell no، انا اللي راح اغسل المواعين. What، هاي باب الحارة صدق هيك بورتكن. طلقني يا ابوي. The fuck is this? What the fuck? وداعتي لقطات كلش hard اليوم، مو ضحك. Okay عاش. 3440 خلف قروا سليمان مطو الشهواني مقعد الايزيدي. قلت لكم يا ولد هذا بس تطلع لي صوت اضحك. Oh my God. وهي الشيء اللي جنن الغربيين والافريقيين والاوروبيين. فاليوم راح نستعرض لكم top 5 افضل خشات بالنسبة لي. والخشه الاولى هي خشه بن لادن على برج التو. يلا خاش خلصت الخاصية. اوه عسى اضبط، هي طلعت بحياتي. عليكم حبايبي، اشكركم وليداتي من جبتوا لي هذا التلفزيون. وبارك الله فيكم. شوفوا شلون كسروا البلازما. شوف الساعة بعدك بقى المشكلة قبل يوم واحد وهاي قبل يومين. قبلين تعيشن بهيك قرفة بس الصيلة تجوب. تقبلين تعيشن بهيك قرف. Okay قرفة بس الصيلة تجوب. شنو يا اخي what the fuck، بس الاصيلة تجوب. هذه شو وين عايش what the fuck. ضربة من شان يشتغل 1800. Fuck you now. الصورة شو وضعها؟ انا احط لك game كامل؟ شو هال memes الزبالة؟ من هذا؟ من هذا داز هسه بعد؟ هو نفسه خراب. ابو حميد. حوضك ايه؟ حوضك افتحه دلوقتي حالا. ليه يا ابو حميد؟ الجامعة الشؤون وداعتي يا ولد، هاي الجامعة مالتنا كانوا هيك يكتبون وداعتي يا ولد. شلون ايش قد عندهم الاسم ال group مالتنا كان ما اعرف اسمه، stage second ما ادري قلبيها ما اعرف ايش. اجاكم خطه وياهم بنات حلوات سويتوا حق. Okay. Thanks, man. I appreciate that. You know who I am? Hey. Drake. You not. Flag by my movements. I can make Scotland flag by my movements. I can make UK flag by my movements. Okay ما فكرت فيها من قبل. Okay. استغفر الله. Anyway يا ولد، فاصل بسيط نعلن به الشخص اللي حيحصل رتبة ال ultimate gentleman. فصراحة انا هسه اقول لكم ايش كانت مخططاتي من اللي حيحصل الرتبة. كان يا اما بكر او باقر، ما اعرف اسمه مكتوب مرة بال Q. وينها؟ اسمه اتذكر انه مرة مكتوب بال Q ومرة مكتوب بال K، فما اعرف هل هو بكر لو باقر. فكان الاختيار حيكون يا اما هو يا مارك اوليفر، بس صراحة معلش يا باقر حتى الغدر. فصراحة الرتبة سيحصل عليها عمف، ما اعرف ايش دا اكتب اني. مبروك مع ال ultimate lucky student، بعدها ما حدا محصلها من المقطع مال دانجن يومبا، بس ال ultimate gentleman. سيكون ماركو اوليفر. صار اسمه باللون الاخضر، مو؟ yes، صار اسمه باللون الاخضر. ثواني ثواني، خلينا نعلن عنها حتى نشوف السب اللي حيجي. خلينا نكتب هنا congrats. هسه من تدوس على ال Ultimate General فقط، هو الشخص الوحيد اللي راح تظل بحسابه للابد. حسابه يروح ما ادري شنو، ما حترجع، ما حتصير رتبه شخص ثاني. اكو شخص راح يتذكر، تذكرته already، تذكرته already، ما يحتاج. بالبث مال عيد ميلادي واحد دز لي اياه. Okay، hello، وش دعسهم؟ Oh my God، دعوفه للولد. Hell no، والله ولا اريد انقذها على الحكي. What the fuck، ابتلى انقذ. Even changed the way he play with toys. Up late night rapping and they told him to quit making noise. شنو ليش؟ شنو؟ Finally بفطر. Oh my، اقوى ثلاثة انواع للألم. اي والله يا اخي، دحوم بهاللقطة تحسه. اي والله، هاي ايش قد صارت لي هاللقطة من كنت العب ماينكرافت قبل. اعيد النشر بسبب وعود كاذبة دبابة. هذا يا ولد، هذا هو اتوقع مهدي بنفس يا هو مهدي اللي دازها. وهاي شنو؟ بسبب الوعود الكاذبة طيرت. يا اخي هال memes ما اعرف هل هي من صدق لو المشاري لا يكسب بالحلال السعر خاص. ومن على طاري سالفة السعر خاص، ما ادري للان ما مفتهم العراقيين بهالسالفة. انت اذا تبيع لي ليش السعر، ليش تخلي السعر بالخاص؟ ليش لازم اروح لك مثل الكلب حتى تقول لي السعر ويطلع كلش مبالغ به وانا اصلا ما راح اشتري؟ لو انه اكو ناس، اكو اصحاب البيجات يضوجون، شلون تسال على السعر وخلص بعد تغلس؟ وانت شلون تخليني اروح اطب لك على الخاص وانا بس اريد اسال؟ اللاعب صار حلو وممتع خويك. مع صديق بروح اتعشى. اي والله هذا يرضى، ويا ريت لو يرجع لك. لا والله خلص تلقاه ثاني يوم، وحتى يبدي لك هيك موضوع جديد حتى مو يم السالفه. مطورين العاب القتال بس يجي دور تصميم ملابس Dead or Alive، Dead or Alive ودعتي جربتها لانه بهذاك يو هايابوسا البطل مال نينجا جايدن. Oh my God، اللعبه اذا تفتحها برمضان هيك قبل log out يجيك، استغفر الله. كنت مستغرب ليش ما في صوت، طلع الايفون 17 Pro Max حقي مشبوك بسيارتي. المشكلة طولي 185 والباي حقي ما fuck you. هو انا حتى ضحك عليه من قبل. What، هسه انت قاعد تسأل شنو هالوقفة اللي بنص الفيديو فجأة؟ طبعا حاليا انا باليوم الثاني وما كملت الفيديو ورحت دا منتجه على اساس هسه رجعت دا اصور بعد مرة، لانه ما ادري حسيت انه اغلب ال memes راح اختصرها وانا دا منتجه لان اغلبها ما ضحكتني، بس هسه انا حاليا مزاجي انه ما تضحك اكثر وهم من هواي نشروا memes فقلت انه نرجع نشوفها، يمكن هسه يطلع لنا الجواهر المدفونه. شنو شو جاينا الى هنا وتنتهي فعالية ال memes، ما يدرون انه انا هسه قاعد اصور. يا اخي والله لك وين غدير من تفتر بشوارع المكسيك طبيعي صاحبك Okay قول له سافر يا bitch وربي ما ريح الصوت يا كارتيل. يا عيالي اني اتوقع كارتيل اسم عصابه. ابغى كذا اولع. عايز لاخوك ظهور ابو حمودي في family. يا اخي هذا ايش قد يطلع لي بالتلفزيون، لا اله الا الله. شنو هذا؟ Okay ما توقعتها. You see, my mind is not so but it's not surprise. يا اخي والله من زمان ما سامعها. اجيت البارحه قاعد انزل بيرسونا 5 على ال PC مالتي، طلع ال PC ما يتحمل. CP شنو هاي CP؟ It's great with young guys. Yeah. The fuck؟ يا اخي ليه من اللي دا ينزل لي memes من الانستا هيجي قبل؟ あなたの子供を見てください。 صحيح اللي قالته. あなたの子供見てください، يعني اطفالكم راقبوهم. 見てくださいيعني راقبوهم يا جان. あなたの子供を見てください。あなたの子供たちはセックスをします。たちはセックスをします。本音。Facebook であなたの子供たちはセックスをしています。すべての父と母シャリフへの私のメッيعني كل الآباء والأمهات セージ。あなたはあなたの子供たちを監視しなければなりません。あなたはあなたの子供たちを監視しなければなりません。彼らは合法。 Okay والله هاي يمكن افضل ميم شفته لنا. Switching to Trevor. I am about to be the first person to backflip off the Great Wall of China. Okay، terrible. احس حيطلع ميم كلش بايخ. What the من تجي تسبح وتلقى المي. يا اخي والله انا ولا اروح المسابح حرفيا، لا مسابح، لا مال الملح، لا مال ما اعرف. بايدن blast. لا، غلط غلط. Oh my shit، اللي قاله كله Whatever. Biden blast. اللي قاله يا ولد حرفيا وصل. هسه يطلع عليه copyright، ما اعرف، يجي انا اللي اضربهم كلام على شركه. عندنا واحد من جماعتنا من ينزل لعبه يطلع له زائد سنتين زائد. لما تتهاوش مع احد يكتب سعر جلسه. Okay، هذا يا ولد تذكرون حسين اللي ذاك يوم صورنا وياه ذيك الحلقة مال بيكو بارك؟ هو هيك يابا 2000 سنة يلا يكتب له شغله. فاسهل عركة بالنت هي انه تتعارك وياه. فان بيرسي، what the fuck is فان بيرسي؟ ال memes مال طبعا ابد ما افتهمها. طب كيف هذا كيف يموت؟ طلع ابوك يا فان بيرسي. Fuck the fuck. تلعب تختيم، تلعب اونلاين. يا ولد انا ما اعرف شوفتكم لو لا انه اشتريت لي جهاز وي ودا العب عليه العاب مال كيربي، تحفة تحفة فنية العاب كيربي يا ولد. زبدة ولد هذا ال controller مال الجهاز اشتريته وي، صفقة رابح، سويت عنه مقطع unboxing، المقطع خرب حرامات يا اخي. بس شوفوا يا ولد هيك ال controller عبارة عن ريموت تقلبه وتصير هيك مثل يدة الاتاري. بس والله من صدق افضل شيء اشتريته بحياتي. طالب تعرض للتنمر في مدرسه امريكية. شنو؟ للي ما يعرف يا ولد، الطلاب الهادئين يسموهم ال quiet kid، يعني هو نفس المعنى، بس عادة ما يجي عليهم سمعة انه عندهم AK-47 طول الوقت، فانا كنت هيك. The fuck؟ هذا مو كان ابو فله؟ لا انا غلطان يا ابو فله، وش جالس؟ The fuck is this shit؟ من اللي يدز هالميم؟ جي ابو الجوج. Thread، what؟ اكو رسالة thread، what the؟ الا تلاحظون ان ابستين سيجما جدا؟ What type of transition؟ Watch this cool transition. Yo, can y'all do this transition for me? With me? Okay, do this, do this, do this. No, do this, do this, do this. We go here, spin, we go here, spin. We're back. ايوه اخيرا ميم فناف. Who can sing versus rapists who can't sing for their life. يا اخي الكلام كلش غلط ده يطلع. جلال الزين. شاف كوايكس. يا اخي ليش عندي شعور سيء خصوص هالميم؟ أني لا أحب النقا، okay، أكره العنصرية، مو اسمهم اسمهم أصحاب البشرة السمراء، هاي أولا. ثانيا اسمهم ال gay. The fuck you. والمثليين، مو مادة تضحك، واللي يسوونهم مادة كوميدية فهذا مريض بيدوفيليا لازم يتعالج، حسب القانون والطب هو مريض نفسيا. لا هذا ال goblin مال كلاش اوف كلانس. يا ولد بشافكم خلوا من هاي ال page، خلوا من هاي ال page مال الديسكورد مالتنا، وما شاء الله صعدنا 189 عضو، راح نوصل 200. خلوا من هاي ال page يا ولد، شوف هسه هنا اكو وين انا حفضحكم والله. والله خلينا نقعد نفضح، هذا ليش ما نخليه، هذا ليش ما نخليه يا ولد، خلوا ال page يحمل والديكم. يعني على الاقل هسه okay اللي عنده page مال server ثاني تفهمه، بس اللي ما عنده اصلا ما مخلي اي page، خلوا ال page يا اخي، والله يفيدني يا ولد. What the hey dude? I thought you destroyed the whole Superman robots. I thought I told you to keep an eye on him. Okay. Roses are red, violets are blue. Roses are red, okay, violets are blue. Don't you fucking start, Shadow. There's a black one too. I died at Epstein's Island and got recreated as a 200 مونوجاتري. ايش عليه ما ادري باكي مونوجا، ما متابع بس اعرفه. بس what هاي صدق يطلع اذا انا ابحث هيجي؟ لا ما يطلع حرامات. الميم هذا للاسف busted fake. Okay. Football here so far. Wait, hold on. Who is this guy? Get off the pitch. اي حرامات يا اخي. عبالي من صدق. حرامات والله عبالي انه من صدق جتي هاي. هاي كانت ممتع. وهاي الشخصية لا حتى شكلها الحقيقي ما شايفه، بس شايف الميم مالتها من تباوع على ذيك. مرة ثانية خل اشوف شكلها بالحقيقة. اي والله صدق اسمها كاميليا. اوه what ضعيفة، اتوقع الدبة. ابغى نفس دي. لا ثواني خل اكتب هنا plushie مو لا شلون. اي هاي اللي انا دائما اشوفها يا ولد. wow يا ولد، يعني Wuthering Waves مطاخه، كل اللي اشوفه عنها انه نفس مع Zenless Zone Zenless Zone Zero. والله من صدق ده يشتغل بابا على الدقة. اي هذا باع الماوس يعني double mouse يمعو. oh my God يا المعاناة. شوفوا العوز شو يسوي. هاي هي اللي حرفيا بس احكي لك القصة، انا حتى ما يحكي لك القصة حتى لا تتخيل. رحت اصلي الفجر ورجعت ولقيتهم في سريري. I mean والله استغفر الله يا اخوان، في رمضان في بعد استغفر الله. okay لا I mean يعني يا اخي شلون هسه نصفني يعني. والله مثلا تشياكي وميكا okay اثنينهم المفضلين. معلش والله fuck شنو دانجان يا ولد والله العصير مال يومان اللي نشربه كل يوم نفس الدم مال دانجان، نسخه من اللون. ما اعرف شو مسوي ويدي مو هيك مدري هو عصير يومان دائما ويدي. لا يا ولد لا حد يحط memes ماله حرق. بس okay عاد خل اشوفه. اوه وسائل تنقل ينبع الحديثة. okay الصوت والله nice. ابو ازرق لو ما عنده غريزة كان ودع راسه. شنو هاي ليش؟ يا اخي الهنود اكثر شيء عشوائي. my God وشنو شنو هالتجربة بالضبط؟ ايش دا يصير؟ ما دافتي هسه شنو هاي؟ هذا ابو الخشبة ايش دا يصير؟ شو تريدون هسه؟ شو تريد يعني شو تسوي؟ oh no خلصت ال memes لهنا، كنت اريد زيادة. شو ليش نفس اللقطة اللي انا مسويها حاليا؟ ف anyway في حال عجبتكم هال memes لا تنسون يا ولد انه مستوى ال memes حيعتمد على منو اللي يدز ال memes بال server، وراح يكون اكو اكثر من حلقة memes خصوصا برمضان على الاغلب. يا اخي نريد memes قوية يا ولد، اعطيكم دائما نصائح tips pro tips هيك. من تريد انه تدز لي ميم شوف يا اول شيء تضحكك كلش بالانستا وباي مكان نزله ودزه بالديسكورد. ويا نفس ما قلنا انضموا server الديسكورد بالوصف. و في حال وجهت والتفه حتى ما بشر لك اي كلمة تبدي بحرف الوجه. ف anyway في حال وصلت للعظمه الفيديو خلك تشترك بالقناة تشوف مقاطع قديمة و see.